حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير يا رب. اليوم ازبري او سلاش، حسب انتم شنو تسموه، سهل وسريع ومكونين فقط، يفيدنا بهالانتعاش بهالحر هذا. كلش سهل وبسيط وما يحتاج لأي شيء. يلا نبلش بالفيديو. راح نحتاج كوب ونص من الثلج، ضروري لازم ثلج. هنا خلينا كوب وراح نضيف النص، بعدها راح نضيف نص glass مي، وايضا راح نستخدم جلي حسب المتوفر. انا هنا متوفر عندي فراولة استخدمته، كلش طيب. راح نضيف الظرف كليته كامل، نقبق الخلاط ونبدي نشتغل. تقريبا نخلط بالخلاط من 8 الى 10 دقائق او اقل، حسب شوفوا الكثافة مالته شلون بدأت تصير. ها هي خلص الفيديو. اسهل ازبري بالدنيا، ماكو هيجي. ما شاء الله لونه يجنن والطعم بعد احلى، كلش طيب كلش منعش، سهل سريع، يعني مكونين فقط ثلج وازبري. اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوني بال like والتعليق الحلو.